السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ومضخمين. عرفتي شحال هادي ما شاركت معكم التقديه، واليوم غنشارك معكم التقديه واللي يدو بوحديتو. الله يكون في العوان ديالو، الله يحسن العوان لكل واحد. غنوريكم واحد الطريقة هي صراحة ما تنديرهاش دائما دائما، ولكن ما فيها باس اننا مرة مرة نديروها بحال هكا مناسبات، نديروها بحال هكا فاش يقرب رمضان ان شاء الله. كي تنعرفوا ان في رمضان تتكون شوية تقديه زايدة وتيكون المصروف شوية زايد، شحال من حاجة تتكون زايدة، وما فيها باس اننا نقولش لكم نديروا بيت الخزين، حيت كل واحد تيمشي على قد الجهد ديالو، كل واحد تيمشي على داكشي اللي المدخول ديالو وشحال تيصرف. الله يحسن لكل واحد. غير هي واحد الفكرة، انا ما فيها باس نديروا واحد المجير في بلاكار. حنا كنا عندنا في بلاكار تنديروا فيه السلعة اولا شي سطيل ديال الحلوى اولا ديال الطحين ولا هذا. مرة مرة نحيدو اتاي، نحيدو الزيت، نحيدو السكر. هادو هنايا انا هاد المجر صراحة بيني وبينكم بعض المرات مثلا فاش نكون غنمشي نتقدى ما تنقلبوش، تندير راسي بحال ما عنديش وخصوصا فاش يكون عندي شوية الشهر زايد، عندي فيه واحد المصيرف زايد، ما تنقلبوش، تنساه واش عندي ولا ما عنديش. شنو تندير؟ تنخليه وتنمشي تنتقدى عادي، وتنشري داكشي اللي بحال غادي نتقدى داكشي ديال الشهر. هذه ماشي دائما تنديرها، ولكن مرة مرة كي قلت لكم في مناسبات بحال دابا اتاي غالبا تنجيب باكية كبيرة ديال نص كيلو، وتنجيب معايا باكية ديال باكية صغيرة بحال هكا، تنشدها تنخليها هنا تنساها. بحال هنا كان عندي جوج باكيات، وحده قبل ما يسالي الشهر لحقت عليها جبتها، وجبت معايا في التقديه ديال اللي جبت نص كيلو. نص كيلو تدي ليا، يعني نقدر نشريها هاد الشهر، الشهر الجاي ما نشريهاش، حيت تنديرو اتاي، تنديرو قهوة، نديرو ليبطون، يعني بزاف الحوايج تنوعو. ولكن اختكم راني تنموت على اتاي، تندير اتاي والقهوة غالبا، اتاي والقهوة تنديرهم بزاف، يعني القهوة واتاي هادو دائما تلقاهم عندي بالزايد. جبت الطون تنخبي paquet و paquet، وداكشي اللي تنستعمل راه تنخليه. جبت ملحة حتى هي ما تتخسرش، السكر ما تيخسرش، يعني السكر بحال القالب تتشدوه تتحتحتوه وتتخبيه، اولا تتهرسيه وديريه شي بواطه، راه يبقى عندك اختي حتى العام وما يوقع له حتى شي حاجة. اتاي يبقى عندك حتى العام وما يوقع له حتى شي حاجة. الزيت كذلك، يعني اي حاجة اللي مده الصلاحية ديالها تتكون طويلة ما فيها باس انك. كاين واحد السيدة ديك النهار شفتها قالت لك بحال هكا اتاي نجيبو نشد قريعه ونبقى ناخذ نقص جوج معالق 3 السكر، نقص شوية ونديرو في بواطه. يعني انا هاد الفكرة هادي جاتني احسن، نجيب شي حاجة بحال هكا صغيرة، يطرو الزيت ونساه، paquet ديال اتاي ونساها، paquet ديال السكر ونساها، يعني ما يجي فين توصل يا رمضان اولا شي مناسبة تنكون انا عندي واحد المؤونة ديال واحد اللي غادي تكون عندي، وغنكون يعني موفراها من زعما واحد 3 شهور ولا 4 شهور. باش ما نكذبش عليكم هذه ما تنديرهاش دائما، ولكن مرة مرة تنسى داك المجر شنو كاين فيه. هذه فيا انا ديك القاعدة ديال انني ننسى داك المجر شنو فيه فيا. دابا داك pépites chocolat راني شاريه من اتاكادا ولقيته رخيص وجبته. فاش نمشي نشريه من الخزين، يعني حنا تنحتاجوه في les cupcakes للوليدات، تنحتاجوه في les cakes، لقيته رخيص جبته. راه هذيك خديتها ب 11 دراهم، تنجيب 10 دراهم من الخزين، ما تديش ليا بزاف. وهنا شنو تندير؟ تنبدا تنخوى في السلعة ديالي، تنحطها فوق ال potager، تنحط فوق الطبلات باش تنعرف شنو عندي وشنو غادي نقاد. الا قدرت نكمل في ديك النهار اختكم راني خدامه راني تنكملو، ما قدرتش. هادو الفاخر، هذا الفاخر ديال الشيشة لقيتو عند الخزين، قلت له شنو هو هذا؟ قال لي راه علاش تيصلح ولا تيصلح، هو ينقز واحد الخانة. قال لي راه ما يليقلكش. قلت ليه علاش؟ قال لي راه لا ما يليقلكش اختي، داك راه ماشي ديال. قلت ليه غادي يليق ليا، انا عارفه علاش غادي يليق ليا. منين قال لي راه ديالاش، يعني بعيد عليا البلاصة تنفعني في التباخير وفاش جربته هاد المرة الثانية اللي تناخذ من عنده، والله الا صدق لي مزيان في التباخيره. فاش ندير فوق منه التباخيره ما تيطفاش، تتبقى ديك التباخيره شاعله. هادشي اللي عجبني فيه. وهذه هي التقديه ديالي كيف ما تتشوفوا. دابا بحال هنا الحليب هذا المعقم تنشريه. يعني واحد في الاخر ديال الشهر تنوقفوا على الحليب. راه كنا في الاول ديال الشهر تيكون عندنا، تنكونوا الحركة دايره، كل اللي بغيناها تنشريوها، اللي بغيناها à part هادشي اللي تنشريو. هو تنخليه غالبا غير الا جا عندك شي حد على غفله، الاخر الشهر تنفع، ولا شي وقيته اللي غادي نكون بغيت الحليب وما كاينش تسخر ليا، تنجيب معقم، تنجيب نص لتر، جوج باكيات، ستة ستة، زعما تتنفعني. هنايا هاد ال vanille صدق لي زوين، فيه واحد المذاق اللي concentré غزال. déjà جربته معكم، شاركته معكم فيديو ديال واحد الكيكه كنت عملتها، وننصحكم انكم تشريو، حسن من الساشيات، اقتصادي وتيدي وضروري من السقاطه. اختكم هنا خديت الزبده، الصابون، ال confiture، ال soya sauce. هنا غتقول لي واخده فيري واخده اوني. فيري déjà باقي عندي من الشهر اللي داز وجبت paquet قرعه اخرى. اوني علاش ناخذو؟ تينفعني في الصابون ديال المنطات، تينفعني في الصابون ديال الزرابي، موكيطاس، les serviettes في الكوزينه، وتيدي ليا. هنا خديت هاد ال chocolat riche، تنحتاجوه في les cakes وفي بزاف ديال الحوايج، والكاكاو، يعني الكاكاو وهذا الشيء ديال les chocolats تنحتاجهم، داكشي ديال الحلويات ديال الخماره، ال vanille، هادشي كامل تنحتاجوه. يعني فيما تنمشي نشري تنشري دائما الزايد، وما كاين لاش ما عنديش انا مع ديك نبقى غادا جاية كل ساعة نمشي نتقدى على شي حاجه، ما خطا الا كنت واقفة عليها. والخزين عندنا تتلقاو فيه كل شيء، يعني الصخرة ديال الخزين هو الهري، تتلقاي فيها اختي كلشي بحالو بحال ال supermarché، وفيه الثمن مرفق وزوين. اما تنمشي les grandes surfaces صراحة تنجي نجيب التقديه، راه ما تنجيبها غالية وما تنجيبش كلشي. هنا كيوريتكم راني عندي خديت اتي نص كيلو كبير، وجربت هذا الشاقور، صدق لي زوين. انا ما تنديرش الاشهار، ولكن غير تنشارك معكم شي حوايج تنشريهم وتيجيوني زوينين. وضروري من السقاطه ديال العواول ديال المدرسه، اللي بيني وبينكم راه واخا هكاك ما تنستغناوش عليها، واخا تنديروا شي حوايج في الدار، يعني السقاطه ديال البقال راها تتكون ضروريه. وهنا غادي نخوي هاد، غادي نجلس يا اختي في الارض وغنربع وغنخوي داك المجر باش نعرف شنو فيه، ومنها تنقاد، ومنها داكشي اللي ما غاديش نوصل ليه تنشدو تنخشيه لداخل باش ما يبانش ليا، باش نخبيه. هذه هي الطريقة ديالي. عندي تماك كريمه، عندي flan، عندي سميتها champignons، la sauce اندلس شريتها ونسيتها، عسل بحال هكا تجيبيه تتنساي. كاين شي حوايج صراحة اللي تتجيبيهم وتنسايهم، يعني ما فيها باس، تينفعوك وقت الحزه. يعني واحد الوقيته تنكونوا جالسين ما خدامينش، ساعات ولا تتكون الخدمة قليله، تيكون المدخول قليل، ضروري ما تنكونوا. كنت مصاحبه مع واحد الفرنسيه، كانت تقول لي دائما انا ديما تنخلي الحجرة ديال الدقان، وهذيك الساعة ما كنتش نعرف شنو هي مفهوم ديال الحجرة ديال الدقان. يعني هذه راه دابا شوفوا تعشرات مع المغاربة وشوفوا شنو تعلمات. حيت تقولي دائما امينه تنخلي الدقان، الحجرة ديال الدقان، ومنين سقسيت امي قالت لي راه شنو هي، شنو معنيت الحجرة ديال الدقان. يعني ضروري ما تتخلي ال réserve ديالها، ضروري ما تتخبي واحد البركة باش تلقى وقت الحزه. الوالدة ديالي الله يطول في عمرها وخلال صحتها، حتى هي تلقى عندها بعض المرات تمشي عندها تلقى دايرة واحد مخبيه اتاي، مخبيه الزيت، مخبيه السكر، مخبيه قطنيه، مخبيه هاد القطنيه و les pâtes. ما بقيتش تنشريهم صراحة بزاف، ما تنشريش quantité كثيره، ماشي ما تنشريهمش بزاف، ما تنشريش quantité كبيره، حيت في طنجه عندنا l'humidité زايدة بزاف. واخا تندير ورقة سيدنا موسى، واخا تندير سميتها السودانيه، واخا تندير فلفله زعما مكرمه، واخا تندير الملحة الحيه، تلقاها تتبدا تصوف، تتبدا شوية تتخسر ياك. تنجيب ديال 15 يوم، 15 يوم، يعني بحال السميده، الطحين، ما تنبقاش نكثر واحد ال quantité كثيره، تنجيب داكشي اللي تنخدم به. 5 كيلو ديال الطحين راه تتنفعني في الحلوة والكيكه اولا les cupcakes اللي تندير لوليداتي. الطحين ال force ما تنعجنوش بزاف. تنعجن الزرع وتنخلط معاه spécial الزرع، يعني هذا farine complet. كي تتشوفوا هانتوما راه تنقاد الفرمجير وتنشوف شنو عندي وشنو ما عنديش، ومنها تنخبي، منها تندرق، منها تنوفر شوية هكا. وراه بعض المرات داكشي راه ما تنخبي، بعض المرات تنحتاجو تنمشي تنهزو. هذه غير واحد الطريقة باش اختي توفري وديري مجير انتي نساي كي قلت لك وخبيه. وضروري ما اي حاجة خبيتيها راها تتنفع، اي حاجة خبيتيها راه تتنفعك، الا كحل الراس لا خبيتي راه ما غينفعكش. هنا الصابون تنجيبو حتى هويا، واخا تيكون باقي عندي تنجيب حبه حبه، لان تيكون déjà عندي، ما تنكثرش منه. اللي تنكثر منهم هما مواد تنظيف يا اختي، داكشي الصابون ديال la machine، liquide وديال التشلال وديال الماعن ديال صافي. هنايا تنقاد في السقاطه، السقاطه غالبا ما ولادي هما اللي تيقادوها، تنمسح كل حاجة تنرجعها لبلاصتها. وهنا راني كنت خدامه وتيعجبني نمشي نتقدى في الخزين، تيكون العشية تيكون عامر، تنمشي الصباح تنتقدى على خاطري وتنجيب شنو بغيت، وخصوصا الا ما ديتش معايا العواول راه تنمشي تنتقدى داكشي اللي خاصني. اما الا ديتهم معايا راه ما كاين غير هز من هنا حط هنا، هز هادي هز هادي هز هادي، ملي تنجي للدار تلقى راسي شحال من حاجة نسيتها. هنا تنقطع الزبده، نشارك معكم حتى الطرق ديالي كيفاش تنصايب التقديه ديالي. هنا الزبدة تنشدها تنقطعها تنديرها في البواطه، confiture تنخليه بحال هكاك. القرعة هنا نوتيلا الشوكولاط ما تناخذوش بزاف، ولا خديت تناخذ قرعه صغيرة. هاد الشهر خديت قرعه كبيرة غنجربها نشوف شحال غادا دير لي، واخا انه مرة ما تيديش بزاف. وبالنسبة للفرماج يا المثلث يا ديال les sandwichs كلهم تنديرهم في les boîtes باش تيبقاو اختي الثلاجة تتبقى مستفه ومنظمه، وفي نفس الوقت تتبقى لك داكشي كيف ما تتجبديه تتعرفي شنو جبدتي. واخا تلا حطيتي بواطه كاملة فوق الطبلة تتبقى معاوطه، تتبقى مزيانه، ما تيكونش فيها بزاف، ما تتشتتش. ماشي تتخلي تتحطي الكرتونه تتهزيها للثلاجه وتتدخليها وتتقطع شي تيطيح شي. هاد الطريقة ديال les boîtes والله الا زوينة وتتنفع و transparent، تيبان لك شنو باقي لك وشنو واش ناقص، واش باقي عندك، واش خاصك تشريه. هانتوما كي تشوفي انا عندي ديال les sandwichs وغندير حتى المثلث. وبالمناسبة les boîtes لا ديال الزاج ولا ديال اللي تندير فيهم الطحين وتندير فيهم القطنيه، اولا هادو اللي تنشري تندير فيهم بحال هكايا هادشي ديال الفرماج، كلهم تلقى راسي انهم يا تلقاهم bleu ciel يا خضر، غير الصدفات. انا والله ما تنختار اللون. دوك les boîtes لقيتهم في اتاكادا رخاصين 7 دراهم وانا ناخذهم صافي. هنايا غادي نخوي جوج باكيات وجوج باكيات غادي نخليهم صاينين حتى تقرب تخوى ديك البواطه، وعاد نزيد عاوتاني نحط داكشي اللي غادي يخص. هنا الفرماج 64 64 خديته ب 48 درهم. ما عرفت شوفوا نتوما الاثمنه، حيت هنا في طنجه راه شوية الاثمنه زايدة، بيني وبينكم راه عندنا الاثمنه شوية زايدة على مناطق اخرى. ما تنبغيش نشارك معكم الاثمنه حيت ما نعرف راه كل منطقة والاثمنه ديالها. وكي قلت لكم فاش تمشي اختي للخزينه راه تكون الاثمنه شوية ناقصه على بقال عادي او لا، وخصوصا فاش يقول لك راه كاين les promos، كاين les promos فاش تجي تقلبي تتلقاي les راه واخا راه برومو تتلقاي les promos شي حاجة اللي قليله. هذه تجربتي انا مع les grandes surfaces. بالنسبة لاتاي قهوة سنيده اولا خمارة، تنخوي les boîtes ديالهم وتندير داكشي جديد هو اللي لتحت، وتندير داكشي اللي قديم تنخليه هو اللي الفوق. هانتوما كما تتشوفوا. هنا تناخذ هاد الخمارات الكبارين تيديروا درهم، 5 ب4 دراهم ونص، ومع 5 دراهم. وتناخذ خمارة والفاني ما بقيتش ناخذها حيت تناخذ هذيك غير كانت عندي. تناخذ ديال الزهر، تتعجبني، ما كانتش عندي صراحة معاها ولكن جربتها عجبتني. وصافي هنا تنكون هادشي ديال السقاطه وديال الزبدة وداكشي ديال ال pâtisserie تنكون صافي كملتو، درتو في بلاصتو، درتو في les boîtes، وغادي نبدا ندخل في الثلاجه. هنا راني دزت نصايب في دوك les pâtes، الروز، les pâtes، الطحين اللي تنجيب الفينو، السميده بيضه. هنا كان خاصني جافيل شريتو. الزيت تنجيب غير 2 لتر، ما تنجيبش بزاف، حيت انا تنستعمل الزيت البلديه، واخا هاد العام راها غالية بزاف. تنجيب غير 2 لتر ديال الزيت العادية باش نحتاجها في les cakes، ولا كانت عندي شي commande هكايا ديال حلوه، صابلي ولا كيكه، ولا مرة مرة اختكم تنخدم commande، واخا ما بقيتش نخدمهم بزاف حيت الدار والخدمة على برا وخاصك تراقبي الدراري في القرايه. يعني فاش تكون يدك بوحديتك راه تكون عندك مسؤولية زايدة على داك ان يكون معاك شي حد اختي في الدار. هنا صافي تنكون تقريبا ساليت شحال من حاجه، قادت المجير ديالي، بيت الخزين يا اختي، بيت الخزين، واخا بيت الخزين المتواضع على قد الجهد ديالي وعلى قد المدخول ديالي. بقاو لي داكشي ديال les cupcakes وداكشي اللي عندي شوية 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 تا هو غنقادو. وشوف شنو كنت ندير، تنقادو تنلاوح يا اختي في الارض. وهنا تيكون الفيديو ديالي سالا، ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم كي تنقول ديما، والى اللقاء في فيديو قادم.